Tout le monde, j'espère que vous allez bien. Maintenant, on va traiter la partie qui a les constitutions internes de la cellule prokaryotique. D'où les structures qui sont situées à l'externe dans les vidéos précédentes. Maintenant, on va voir ce qui est à l'interne. أول حاجة خاصكم تعرفوا بأن la cellule prokaryote ne possède les constitutions ديالها احنا عارفينها بأنها il ne possède pas de noyau. هذه أول حاجة. Il ne possède ni ou bien نديرو deux points ni de noyau. ما عندهاش واحد véritable noyau. يعني l'ADN ديالها est représenté sous forme de nucléoïdes. D'accord? Ça veut dire l'ADN est dispersé dans le cytoplasme. Il ne possède ni d'organites. يعني ما فيش les organites. Les organites كما قلنا ما فيش الميتوكوندري إلى آخره. ولكن فيه واحد l'organite وحدة. Sauf les ribosomes. Les ribosomes هما الوحيد اللي فيه. حيت عندهم علاقة فاش هاد les ribosomes في la synthèse de quoi? Des protéines. هما اللي كيصايبوا لنا les protéines. عقلوا على هاد l'information. زيد سيدي اش ما عندهمش سيتوبلازم. نقدروا سيتوبلازم entre parenthèses ولكن ما عندهمش ni de cytosquelette. هاد cytosquelette هاد le terme on va le traiter ان شاء الله au cours de la cellule eucaryotype. ولكن باش تعرفوا غير واحد ليدي مثلا عندي واحد لا سيلول بحال هكا فيها ميتوكوندري هنا فيها عاوتاني واحد الميتوكوندري فيها هنا غيبوزوم فيها هنا لاباغاي دو غولجي انسي دو سويت. هادو واش لا خليناهم بحال هكا ديسبيرتي الياتوارمون في الهيالوبلازم اش يوقع لهم؟ غيبقاو يتحركوا اشاك فوا. حنا خاصنا نفيكسيهم. شكون اللي كيساهم في هاد لا فونكسيون؟ هو سيتوسكوليت كيبقى شادهم. سي ان اباغاي دو فيبر بروتييك يعني هو اللي كيبقى ليي هادوك كاملين هادوك لي كونستيسيون ديال لا ميتوكون ديال لي زورغانيت سيلولير اللي كاينين ما كيخليهمش يتفرقوا الياتوارمون كيبقى شادهم. سي كلير كي بحال نقدروا نعتبروا السيتوسكوليت يعني ما كنقولوا شنو هو يعني السيتوزول. هاد لو تيرم غتشوفوه ان شاء الله. سيتوزول ايت ايغال ا كوا؟ سيتوسكوليت بلس الهيالوبلازم. سي كلير حيت كنا في الاول كنعتبروا الهيالوبلازم هو السيتوزول. دابا غنعتبروا الهيالوبلازم السيتوسكوليت هو السيتوزول. والسيتوزول هو هذاك لو ليكيد فيسكو او باني لي زورغانيت سيلولير يعني فين كيتسركلوا. راه هو اللي هاد الديفينيسيون كنتو كتعطيوها الهيالوبلازم وراه السيتوزول. السيتوزول فيه الغوغومبون ديال الهيالوبلازم والسيتوسكوليت. سي كلير هادوك لي فيلامون فيبرو حيت ما عندهمش علاقه بلي زورغانيت غير كيشدوهم. هادي غير كولتور جينيرال غنطاميو في لابارتي ديال لي زوكاريوت ان شاء الله. دونك نمسح هادي تبعوا معايا هنا. عندك اسيدي قلنا انو بوسيد با نو سيتوسكوليت. اش عندهم مازال؟ عندهم الميتوكوندري ولكن هذاك الميتوكوندري سا ديبون في لو تيب ديال لا بكتيري. سي كلير دابا حنا قلنا ما عندهمش نويو ما عندهمش دورغانيت ما عندهمش سيتوسكوليت او هذوك لي كونستيتيون اللي عندهم لداخل اشنا هما. اوكي حنا عارفين بان لي سيلول بروكاريوتيب بروكاريوت كاينين اللي يقدروا يديروا سوا لا ريسبيراسيون وكاين اللي يقدر يدير لا فوتوسينثيز. وهنا خاصنا ناجوتيو دوطخ كونستيتيون ديال لي زورغانيت حيت انا قلت لك اورغانيت راه دون فاسون جينيرال يونا بليزيور. قلت لك كاين فيهم الغيبوزوم. احنا نشوفوا واش كاين شي حاجه اخرى في لا ريسبيراسيون. شنو هي الاورغانيت سيلولير اللي خاصها ضروري تكون باش توقع لا ريسبيراسيون؟ دونك في هاد البروكاريوت خاصها ضروري تكون الميتوكوندري. سي كلير حيت هادي كتخدم في واحد لو ميليو ايروبي يعني خاص يكون لوكسيجين. سي كلير ولكن ملي كنقولوا فوتوسينثيز راه هو العكس ديال لا ريسبيراسيون العكس ديالها. دونك فوتوسينثيز il permet quoi? Il permet la formation de la matière organique. هنا il permet la dégradation de la matière organique. هنا كنديغراديو لا ماتيير اورغانيك هنا كنصايبوا لا ماتيير اورغانيك. سي كلير دونك هاد الفوتوسينثيز شنو هي الاورغانيك سيلولير اللي كتحتاج باش يلاه دير لنا ديك لا ماتيير اورغانيك اللي كتسمى الكلوروبلاست. وهادشي قريتو في 6 كلوروبلاست. دونك هنايا من ندوي على لي كونستيتيون. لا قال لك مثلا هاد البروكاريوت سي اون بكتيري ايروبي خاصك ضروري تقول لي راه كاينه الميتوكوندري يعني غتزيدها مع لي زورغانيت. ولا قال لك اسيدي كدير الفوتوسينثيز غتقول لي راه كاينه الكلوروبلاست. سي كلير
هادشي ce qui concerne la partie اللي عندها علاقه بالستركتور interne ديال البروكاريوت. Maintenant on va voir la partie الثانيه اللي عندها علاقه بلو جينوم. On va traiter la partie اللي عندها علاقه بلو جينوم ديال لا سيلول بروكاريوتيك. دونك غنكتب لكم بروكاريوت باش نبقاو ديما حنا في بروكاريوت ونكتبوا لو جينوم. دونك لو جينوم ديال بروكاريوت نورمالمون كيكون هو لا دي ان، بارفوا كيكون لا ريين، ولكن هذاك اون فا لونطابي بروشينمون ان شاء الله. كيفاش كيكون هاد لا دي ان ديال لي سيلول بروكاريوت؟ كيكون سيركولير، واي ا دي ان سيركولير الناس ديال اس في تي اللي قراو العام الفايت كيسميوه بلاسميد، كيكون اغوندي على شكل دوار. سي كلير. هاد البلاسميد ملي كيبغي يدير ترانسفير كما قلت لكم لوطخ فوا، هذيك لا ستركتور اللي كتساهم في هذوك لي زيشونج ديال لو ماتيريال جينيتيك او بيان لو ترانسفير جينيتيك هي الفامبري. الفامبري فيه دي بيلي كي بيرميتر لا ترانسميسيون دو ماتيريال جينيتيك. يعني شنو هي الحاجه اللي كترانسفيرها؟ هي البلاسميد. باغ كيل فينومين؟ واحد الفينومين كيتسمى لا كونجوغيزون. يعني هنا كونجوغيزون il permet le transfert de l'information génétique ou bien du support génétique. يعني كيوقع ليه الترانسفير. هيا مزيان نكمل مازال. هاد البلاسميد قلنا سو فورم سيركولير. اشنا هو لو رول ديالو؟ علاش كنعتبروه بلو دونجورو؟ اول حاجه البلاسميد il représente seulement 1 jusqu'à 5% du chromosome ou bien de l'ADN du chromosome بكتيريا، غير من 1 حتى 5%. وعنده واحد لي في نقدروا نعتبروه ليطال بالنسبه لي زوطخ بكتيري او بيان لي زوطخ سوبستانس او بيان لي زوطخ اوت. يعني الحاجه اللي غيطفل عليها كتكون بالنسبه لها خيبه. علاش؟ شنو هو لو رول ديال البلاسميد؟ برومييرمون البلاسميد il permet quoi? Il permet de résister aux antibiotiques. الناس اللي ما عارفين شنو هي انتيبيوتيك هما المضادات الحيويه. المضادات الحيويه هما اللي كيحبسوا، يعني ils permettent d'arrêter la division cellulaire ou bien la séparation des bactéries. كي بحال il permet d'inhiber la propagation ديال هذيك لي بكتيري، غير كتحبسهم. لاغي ماشي لا ديستركسيون، ما كتدمرهمش. سي كلير. باش عقلوا لي زونتيبيوتيك المضادات الحيويه غير كتحبس. مزيان. عنده واحد لو رول ثاني. شنو هو؟ il permet de métaboliser les nutriments. عنده واحد لو رول في الميتابوليزم. عقلتو الميتابوليزم قريتو في الباك، المسلك الاستقلابي اللي هي لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون. يعني كيف هذوك لي نوتريمون عنده واحد لو رول حتى هو. زيد جوج. 3 il permet de tolérer avec les métaux toxiques. كيفاش توليغي افيك لي ميتو توكسيك؟ يعني اي سبستانس نعتبروها سامه كيتجمع معاها. يعني هو اي حاجه غتضر لو كور او بيان غتضر واحد لا سبستانس هو كيتعاون معاها، كيعاونها في داك لاكسيون اللي غدير. سي كلير. هذه هي لا توليغاسيون. واخر حاجه il permet de produire les toxines. كيفاش برودوير لي توكسين؟ كتصايب لينا السموم. توكسين هي السم، يعني كتصايب حيت هي لي في ديالها راه ليطال. ليطال سا فو دير مورتيل. سي كلير. عقلوا لي على هاد لي سورت دانفورماسيون ils sont très très importants. هادشي ce qui concerne la partie ديال la cellule prokaryotique. دوينا على الدي ان لي كاركتيرستيك ديال كل وحده فيهم، ودابا غنبداو في لا سيلول اوكاريوتيك اللي نقدروا نعتبروها بلوز او موان سامبل، غير فيها شويه لي ديتاي. ولكن بروكاريوتيك هادشي ما خاصوش يعني تاخذوا غير مرور الكرام، خاصك ضروري تكابتي اشاك فوا دير غير بتيت ريفيزيون ان شاء الله تكابتي لو كور ديالك. ميرسي بور فوتر اتونسيون و لا بروشين.